طابة، بكب طابة من عنده وما بيستعمل الطابة اللي اخذها كمان. هلا بنورجيكم. ماشي، جاهزين؟ استني، يا غشاشة. وكمان مصداقية. صورنا لكم فيديو يوتيوب، ترقبوا. وقعت 3 مرات بالفيديو. 4. 4 يا جماعة، ركبتي تورمت اقسم بالله يعني. دول 5 وضع. ولا 6؟ okay، 3 ب3. يلا نبلش بأول وحدة. استني قديش هاي؟ ولا روحي. يلا. بس بس مش طالع. يلا. جاهزة؟ يلا، اول استني. شوفوا الواني. لوني 3 اخضر. وهي الواني. 2 احمر، 2 orange، 2 اصفر. يلا. okay انا رح بلش. okay، بس الجرس هون ماشي ولا؟ خليكم قدام. ليه؟ okay تمام. ولا لا، مو بقدر. يلا يلا، 1 2. شو بدك؟ احمر. غشاشة. شو دخلني؟ طب اصلا انت كنت لازم تفوزي. صح، دوري. ادخليها هيك. الحمد لله ما بدي ازرق اصلا. عن جد صح؟ yes. يلا يلا. انا بدي احمر. يلا، ما بدي احمر. okay. العب. روحي جيبيها. ما انت بدك اياها؟ روحي جيبيها. بحط نفسي في مواقف بايخة. wait، بس هلا مين فايز؟ اني. اني الرقم الصعب. ايوه. okay. انا كم مرة وقعت اليوم؟ يلا. يلا تفضلي رجعي طابة. يا جماعة ما بحتاج الكرة الحمراء، فمضطرة ارجع وحدة من الكرات. لانه رنت الجرس وهاي المأذي، شايفين؟ ايه شو؟ ما في هاي الكرة. okay. احمر. يلا دورك. ما بدي ازرق، دوري. ما بدي ازرق، بدي اخضر يا جماعة. يلا. بدي اخضر. orange. انا ما بدي اياها. عادي، ما بدك إياها اصلا. ما بدي. وال وال وال. يلا رجع اثنين كمان. ليه واحدة؟